السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سنتكلم عن الميكروبيومز. الميكروبيومز مجموعة من الكائنات الحية التي تعيش لدينا في الأمعاء. أي قصور في عدد هذه الكائنات الحية في الميكروبيومز، هذه البكتيريا النافعة، وأي انخفاض في بعض السلالات التي توجد في الأمعاء سيسبب ذلك اضطرابات ومشكلات صحية، هذا أكيد. لكن أيضا سوف يسبب اضطرابات ومشكلات تتعلق بالجانب النفسي، ويسبب اضطراب الميكروبيومز، هذه البكتيريا النافعة في الجهاز المعوي، سوف يسبب أمراض نفسية إضافة إلى الأمراض الجسدية. سنتكلم عن تخصص جديد يحمل مصطلح جديد نسبيا، سايكوبيوتيك أو سايكوبيوتكس. السايكوبيوتكس يشير إلى أن هناك مجموعة من سلالات البكتيريا النافعة أو الميكروبيوم، أو إذا أخذت على شكل مكملات غذائية البروبيوتكس، والتي بالإمكان استخدامها لمعالجة جوانب الصحة العقلية، وتم اكتشافها تاريخيا من توفرها في الغذاء البشري المخمر. وثبت أن تخمير الأطعمة والمشروبات عبر التاريخ البشري بواسطة سلالات من البروبيوتكس أو سلالات البكتيريا النافعة، هذا التخمير له فوائد صحية كبيرة، ليس فقط من خلال حماية الجهاز العصبي أو تحسين امتصاص العناصر الغذائية أو الحد من نمو البكتيريا الضارة التي تعد من مسببات الأمراض، ولكن أيضا من خلال التأثير على صحة الدماغ، من خلال المحافظة على سلامة عمل آليات الدماغ، مثلا في إنتاج النواقل العصبية أو الناقلات العصبية، وهي مواد كيميائية تستخدم في الاتصال بين خلية وأخرى. تعمل هذه الميكروبيومز، هذه الكائنات الدقيقة في الجهاز المعوي، تعمل بشكل مباشر أو غير مباشر على تنشيط المسارات العصبية بين الأمعاء والدماغ. وتقوم أيضا هذه الجسيمات الصغيرة أو هذه الكائنات الدقيقة بتعديل المواد الكيميائية العصبية، كذلك في إحداث التأثير المسكن للألم الجسدي والنفسي. وأظهر العلم الحديث أن تناول الأطعمة المخمرة بهذه الكائنات الدقيقة أو الميكروبيومز له أثر مباشر على الحالة المزاجية والسلوك وكفاءة التفكير والذاكرة، كما يؤثر على مجموعة متنوعة من الأمراض العصبية من خلال الكائنات الحية الدقيقة التي تعيش في الأمعاء. على سبيل المثال، قامت دراسة أجريت على البشر بتقييم ما إذا كانت الأطعمة المخمرة التي تحتوي على البروبيوتيك أو بروبيوتكس مثل الروب أو ما يسمى بالزبادي والكيفر والتمبة والكيمتشي، هذه كلها أطعمة مخمرة. الكيمتشي طبعا من الوجبات الشهيرة في كوريا، في الكوريتين الشمالية والجنوبية، وغيرها من هذه الأطعمة المخمرة. هل لها تأثير على القلق الاجتماعي لدى مجموعة من الشباب؟ أظهرت النتائج أن استهلاك الأطعمة المخمرة كان خافضا للقلق الاجتماعي، وهذا أمر مذهل حقيقة، مما يثير إلى أن أولئك الذين يستهلكون المزيد من الأطعمة المخمرة لديهم قلق اجتماعي أقل. وأظهر العلم أن النقص في سلالات البروبيوتيك أو الميكروبيوم النافعة له أثر سلبي في ظهور الأمراض النفسية، كذلك في تدهور العمليات المعرفية والذهنية. وهناك سلالات من البروبيوتيك هذه تمنع الالتهاب وتقلل من مستويات هرمون الضغط النفسي الكورتيزول، وبالتالي تخفف من أعراض القلق والاكتئاب. الميكروبيومز في الأمعاء مصطلح يستخدم لوصف البكتيريا المفيدة التي تعيش في القناة المعوية، وهذه تلعب دور مهم من أجل الحفاظ على صحة الأمعاء والدماغ. وتتواصل هذه الكائنات الحية الدقيقة مع الأمعاء والدماغ كيميائيا وعصبيا. أتتنا الدراسات بأمور مذهلة حقيقة، فتم العثور على أنواع من بكتيريا الأمعاء تقوم بتنظيم العديد من العمليات الفسيولوجية، بما في ذلك حتى تراكم الدهون والسمنة في الجسم. ووجدوا بأن الناس الذين يعانون من السمنة لديهم أنواع من البكتيريا تفتح الشهية لتناول المواد الحلوة والمواد ذات السعرات الحرارية المرتفعة، فتساهم هذه البكتيريا بتحريض صاحبها
من خلال عمل معقد بين الجهاز المعوي والدماغ على تناول الوجبات ذات السعرات الحرارية المرتفعة. ووجدوا أيضا بأن هذه البكتيريا النافعة أو الميكروبيومز تساهم بتعديل الجهاز المناعي وتساهم بتوازن الطاقة. علاوة على ذلك يمكن لبكتيريا الأمعاء التحكم في النشاط الكهربي للجهاز العصبي المعوي. الجهاز العصبي المعوي يسمى enteric nervous system، هو جهاز عصبي من الأسافغس من المريء إلى مكان خروج الطعام. ومن خلال هذه البكتيريا البروبيوتيك يمكن تدريب الجهاز المناعي على التمييز بين الظروف المضادة للالتهاب والظروف التي تتطلب الالتهاب في الجسم. وبالتالي تساهم هذه البكتيريا أو الميكروبيوم بتطوير الاستجابة المناعية المناسبة. تؤثر البكتيريا المعوية على جهازي محور الغدد النخامية والكظرية، يسمى HPA. هذا المحور هو التواصل بين الغدة النخامية التي تتحكم في كل الهرمونات والغدة الكظرية التي تلعب دور بالانفعالات والضغوط النفسية واستجابتنا للضغط النفسي من البيئة. وهذه طبعا هذا المحور، محور الغدة النخامية والكظرية، يلعب دورا مركزيا في الاستجابة للضغط النفسي. فتساهم البكتيريا بتعديل هذا الاتصال لصالح خفض الضغط النفسي عند الإنسان. تساهم البكتيريا النافعة هذه بإنتاج مركبات لها تأثير على عمل الاتصالات العصبية أو النواقل العصبية، وبالتالي لها أثر مباشر على السلوك والحالة النفسية والمزاج والتفكير. يمكن للميكروبيومز النفسية أن يكون لها أثر على حالتنا النفسية، إنها تحفز إنتاج الناقلات العصبية في الأمعاء مثل الدوبامين والسيروتونين، وكذلك مركب يسمى النورو أدرينالين، وأيضا مركب آخر يسبب السكينة والهدوء للإنسان اسمه جابا. وفي الوقت نفسه من المستحيل اليوم الحديث عن العلاقة بين البروبايوتكس أو الميكروبيومز والصحة العقلية دون فهم العلاقة بين الأمعاء والدماغ أولا. في العقد الماضي اكتشف الباحثون أن تأثير الأمعاء على الصحة العامة هو أمر واسع وكبير بما يكفي ليعرف الآن باسم الدماغ الثاني. إن السبب وراء تسمية القناة الهضمية بالدماغ الثاني هو وجود كمية كبيرة من الأعصاب الموجودة في القناة الهضمية، وهناك عصب رئيسي يربط بين الدماغ والأمعاء يسمى بالعصب المبهم أو فيغاس نيرف، أو أحيانا بالعصب المسافر. والعصب المبهم هو العصب الرئيسي للجهاز العصبي السمبثاوي، والذي يلعب دور رئيسي في تنظيم المزاج ومعدل ضربات القلب والهضم والمناعة. وهناك الكثير من النشاط العصبي في الأمعاء بما في ذلك السيروتونين والدوبامين وجابا. هذه نواقل عصبية، في إشارة إلى أن هناك 3 نواقل عصبية أساسية للصحة العقلية. هناك 3 نواقل أو مواد كيميائية يستخدمها الجهاز العصبي في الاتصال تسمى النواقل العصبية. هناك منها 3 نواقل عصبية أساسية للصحة العقلية والصحة النفسية بما في ذلك القلق والاكتئاب. وتنتج الأمعاء أكثر من 90% من السيروتونين، هو نفسه الذي يسميه الناس بهرمون السعادة في الجسم. تقريبا 10 إلى 5% من هرمون السعادة يوجد في الدماغ، أما الباقي فيوجد في الجهاز العصبي المعوي أو يفرز الجهاز العصبي المعوي. يتكون محور الأمعاء والدماغ والميكروبيومز من نظام اتصال ثنائي. يمكن للميكروبيومز أو ميكروبيومز الأمعاء من التفاعل مع الدماغ، والدماغ مع الأمعاء بدورها تتفاعل. وتؤثر بكتيريا الأمعاء على السلوك، وترتبط أعراض الاكتئاب والقلق بشكل مباشر بالتغيرات في الكائنات الحية الدقيقة الموجودة في الأمعاء. يمكن تعريف السايكوبيوتكس، هذا المصطلح الجديد، أو ما يسمى بميكروبيومز النفسية أو البكتيريا النفسية، على أنها مركبات تمنح فوائد الصحة العقلية للمضيف عند تناولها بكمية معينة من خلال التفاعل مع بكتيريا الأمعاء المتعايشة. والآن لنشاهد ملخص صغير عن أنواع من البروبايوتكس التي بإمكاننا أن نتناولها على شكل مكملات غذائية، وذلك لأثرها الإيجابي على الدماغ والسلوك والأداء الذهني. لخفض الوسواس والسلوك القهري، وجدت دراسات أن هذا النوع من البكتيريا يلعب دور بخفض الوسواس القهري وله أثر فعال على الوسواس القهري، ويشابه أثر دواء الفلوكستين.
يساهم الالتهاب في الجسم والجهاز العصبي بظهور أمراض جسدية وأمراض نفسية مثل الذهان والقلق والاكتئاب ونقص الانتباه. وأن هذين البروبايوتكس أو الميكروبايومز وجدوا علميا بأن لهما دور مهم في خفض الالتهاب في الجسم، وبالتالي خفض الاضطرابات النفسية المصاحبة للالتهابات الدماغية الصامتة التي تحدث بدون علمنا. لرفع معدل الناقل العصبي السيروتونين المعروف بهرمون السعادة، هذا البروبايوتكس الشهير له دور في رفع معدلات السيروتونين في الدماغ والجسم. وهذا النوع من البروبايوتكس له أثر على علاج الاكتئاب. هناك أنواع من البروبايوتكس أثبتت قدرتها على خفض الشعور بالإجهاد والضغوط النفسية، خصوصا الضغوط النفسية المزمنة، وهذه أمامكم في الشاشة. هناك بروبايوتكس يمكن استخدامها لعلاج القلق وتخفيض التوتر عن طريق تحسين إفراز النواقل العصبية في الجهاز المعوي. هذه النوع من المركبات ممكن استخدامها في تحسين إفراز النواقل العصبية التي تحسن المزاج في الجهاز المعوي والدماغ. هناك أنواع من البروبايوتكس بالتحديد لها أثر هام جدا لعلاج أمراض الخرف ولرفع الأداء الذهني ولرفع كفاءة الذاكرة والعمليات المعرفية، وأيضا لزيادة معدل الانتباه. الإنسان المعاصر يواجه مشكلة تلوث الغذاء بمركبات حافظة، وهذه المركبات تقتل البكتيريا في الجهاز المعوي وتؤدي إلى خفض أنواع كثيرة من الميكروبيومز التي نحتاجها للحياة ولصحتنا وللسلوك. لهذا أحيانا يضطر العلماء لإسداء نصيحة أن تناول البروبايوتيك أمر مهم في الحياة العصرية التي يواجه فيها الإنسان الضغط النفسي. عند تعرضك للضغط النفسي كثير من البكتيريا النافعة تموت في الجهاز المعوي. عند قلة النوم هذه البكتيريا تموت في الجهاز المعوي. عند التعرض للضغوط النفسية المزمنة أيضا يقل عددها. فإذا المؤثرات الحديثة من الحياة العصرية الحديثة لها أثر وطابع سلبي على الميكروبيومز عند الإنسان المعاصر. وصلنا إلى الآن أن تقريبا ثلث الناس يعانون من الاكتئاب، خصوصا بعد مرحلة أزمة كورونا. وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. شكرا جزيلا على المتابعة. مع السلامة.